فيه دلوقتي. يعني يا ريتني لسه عاملها مش في علم الباشمهندس ياسر دامج يعني الحته دي ان انت ما شاء الله من الكتاب السياسيين اصحاب الاصدارات المتتاليه في جهات مختلفه. زي ما بيقولوا في مثل فلاح كده بيقول ايه الفيل لما بيسعد بيجي له 10 في يوم. واشتغل 10 جات له 10 في يوم. فانا طلع كتابين في اخر رمضان. كتاب كان في اول رمضان ونفذ الحمد لله اسمه وحوي يا وحوي عن رمضان، تاريخ رمضان بالصور من ايام محمد علي لغايه دايما انا العصر موجود في الصوره دي. هو الحمد لله طبعا ولا نفذت يعني هو كان نازل في اول رمضان وعشان جو رمضان طبعا جبت فيه صوره اول امساكيه في عصر محمد علي حوالي 30 سنه، مواقف بقى اللي هي الملكيه ايام الحدود وايام الملك وايام بعض الناس اللي هو بيصلي العيد في الازهر يعني وأرخ رمضان بالصور يعني. كتاب تحفه الحمد لله منفذ وفي طبعه ثانيه كتاب حاليا اسمه عجائب الاشعار في الجد والبشار. ده في شعر ابتدائي حلمنتيشي ولو اتسع المقام ان شاء الله نبقى نجيب قصيده من يا ريت تشتغل ناس يعني هو عشان بس في القصائد ممكن اقول قصيده دلوقتي وقصيده في الاخر. ماشي. القصيده اللي هقولها دلوقتي انا كنت كاتبها عن مبارك بس الاسلوب فيه شيء من الرمز كان واضح يعني. الحمد لله انها نشرت في جريده ما بتبيعش ولا نسخه لان لو كانوا قروها كانوا قبضوا عليا. الجريده اسمها الميدان ما زالت مختصره. انا بتكلم فيها عن حكايه الكراسه اللي زي القذافي وزي عبد الله صالح اللي بيقعدوا 30 40 سنه دول. هي اسمها ضحك على الدين. بقول على لسان الشعب يعني. والله إنا لطيبون وحالنا خير ما يكون وإن لون الحياة بمبي وإننا الشعب مبسوطون فليس هم وليس غم وليس حزن ويحزنون في شطرنج الحياة إن عساكر نحن واقفون وبالموبايلات قد شغلنا فألف حمد وتشكرون بفضل فيديو كليب يبني إنا إلى الدش إنا مبحرقون على رصيف الزمان إنا والحمد لله جالسون مزاجنا رايق وحلو ونغسل الوجه بالصابون ونشرب المش كل يوم بالدود نهواه أو بدون والأكل في بيتنا كثير ونأكل الفول بالليمون وكم أكلنا على أفانا ورغم هذا نفرفشون وإن كل الولاة صاروا عن صحة الشعب يسألون وكيف قاموا وكيف ناموا وما تراهم سيأكلون ما هم الآن يفعلون ماذا هم الآن يفعلون هل هم الآن مصلوبون أم هل هم الآن يرقصون أم هل هم الآن يضحكون جزاهم الله كل خير لهم سيدعو المغفلون فطمئنوهم بما لديهم المال والجاه والبنون أعانهم ربهم علينا فالناس يا ناس ملفون وربما قال حاقدون إن السلاطين قاعدون بربع قرن ونصف قرن بسطوة الملك يحكمون فقلت مهلا بحسن حظ أن ليس قرنا ولا قرون بلاش حقد بقى وغور فخلف منا مفتشون إن يسألوكم فلا تجيبوا أخاف لو قلت يزعلون لا تزعجوهم بما نعاني فنحن بالبؤس قانعون وفي امتحان الحساب إنا بكل فخر لساقطون وبعضنا في البلاد يمشي بلا قميص وبنطلون والبعض رغم الحياة صاروا موتى فأيانا يبعثون وبعضنا خنكة وبن ومعظم الناس عاطلون كأننا راكبون تاكسي وضاع منا الدركسيون نريد من بيتنا هروبا لكنهم غيروا الكالون
وخصخصونا ومصمصونا وخصخصونا يخصخصون، حتى اسألوا عنهم يجبكم. عمر أفندي وبنزيون، وكم كبير نراه فيهم ويعشق الضحك على الدهون، فإن بكينا أو اشتكينا شدوا على مثلنا السفون، فلا تقل لي صباح خير إننا الآن ميتون، بل ارتشف قهوة وقل لي إنا إلى الله راجعون.